السلام عليكم أعزائي التلاميذ، عزيزاتي التلميذات. جدع مشترك علمي خيار فرنسي. اليوم ان شاء الله جيت باش نخدم معكم كاع لي ديفينيسيون ديال الفرد الاول. مختلف لي ديفينيسيون اللي ممكن تحطوا لكم حتى لا بارتي الاولى ديال لا ريستيتيوشن دي كونيسونس، لا بارتي ديال استرداد المعارف كيتحطوا فيها تعاريف. بزاف ديال التلاميذ طلبوا مني في التعاليق انني ندير التعاريف اللي كيتحطوا في الفرد. كتعرفوا ان الدرس بيان سور فيه بزاف ديال لي مو، ولكن باش انك تبقى تحفظ كلشي ما يمكنش. انا نلخص لكم، بيان سور غنحاول انني نلخص لكم الجهد ديالكم والوقت ديالكم باش ما تيهوش في باش ما تيهوش في الدرس، وتعرفوا شنو هما لي ديفينيسيون اللي غتركزوا عليهم باش هكا ان شاء الله تضمنوا النقطه في الفرد وما تضيعوا حتى شي نقطه، وباذن الله تجيبوا 20 على 20. علاش لا؟ حتى شي حاجه ما مستحيله. تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، واللي مازال ما تابوناش في لاشين ديالي يتابونا، راه فيها دوطخ اكزامبل ديال الفروض. نبداو على بركه الله. بالنسبه لي ديفينيسيون اللي غادي غنشوفوا لا بروميير ديفينيسيون سي ليكولوجي اللي هو علم البيئه. غادي نشوفوا ليكو سيستيم اللي هو الحميله البيئيه. غنشوفوا التعريف كذلك ديال بيوتوب المحيا. غادي نشوفوا التعريف ديال بيوسينوز العشيره الاحيائيه. وغنشوفوا عاود واحد لا تكنيك كيسابيل لا تكنيك دو كادغلاج. ديجا خدمت معكم دي فيديو سابقين اللي ما فهماش كثر، رجع لي فيديو اللي خدمت فيه لا تكنيك دو كادغلاج، يعني طريقه التربيع، المفهوم ديال طريقه التربيع. غنشوفوا كذلك لير مينيمال اللي هي المساحه الدنيا. شنو كنقصد بالمساحه الدنيا؟ كيسكو سا فدير لير مينيمال. غادي نشوفوا كذلك لا دومينانس او بيان لا ريكوفرمون، يعني السياده او التغطيه، شنو كنقصدوا بها. واخر ديفينيسيون لابوندونس، الوفره المطلقه. هاد التعاريف كاملين غادي نحاول انني نشرحهم لكم. وشنو غتكتبوا بالضبط الا تحط لكم هاد التعريف؟ كونوا اكيدين واحد من هاد التعاريف ولا جوج ديال التعاريف كيتحطوا غالبا في الفرد، جوج ولا واحد من هاد التعاريف سوي سيغ سيغتان يتحط لك في الفرد. دونك تبعوا لا فيديو من الاول حتى الاخر وغنبداو على بركه الله. دونك بالنسبه لا ديفينيسيون الاولى ديال ليكولوجي او بيان لا سيونس دو l'environnement، العلم ديال البيئه، et la science qui étudie les êtres vivants dans leur milieu et les interactions entre eux. هو واحد لا سيونس، هو واحد العلم كيدرس ليا لي زيترو فيفون، كيدرس ليا الكائنات الحيه في وسطها، وكذلك لي زانتراكسيون يعني العلاقات فيما بينها. هذا كيتسمى ليكولوجي، علم البيئه. داكوغ. ولا ممكن نزيد كذلك، درت لكم واحد التعريف اللي هو يعني مختصر. ممكن نزيد ان ليكو شنو كتعني، لوغوس، ايكو ويكوس، و لوغو يعني سي لا سيونس دابيتا. داكوغ. ودير بين قوسين سي لا سيونس دابيتا. هاد ليكولوجي يعني بروفياسيون هي لا سيونس دابيتا او بيان سيونس دو ميزون. داكوغ. هذا التعريف بوغ هاد بالنسبه لعلم البيئه. ندوزو للدوزيام ديفينيسيون اللي هو ليكوسيستيم، الحميله البيئيه. دونك الحميله البيئيه اي لونسومبل formé, هو l'ensemble formé par la biocénose et le biotope. يعني l'ensemble ديال مجموع ديال la biocénose اللي هي العشيرة الإحيائية و le biotope elle se forme ce qu'on appelle l'écosystème. مجموع ديالهم كيكون ليا ما يسمى بالإيكوسيستيم. دابا غنجيو نشوفو هاد المجموع اللي كيكون ليا البيوسينوز و البيوتوب، المجموع ديالهم كيكون ليا ليكوسيستيم. غادي نشوفو كيسكو سا فدير بيوسينوز، شنو هي العشيرة الإحيائية وشنو هو المحيا. Donc la biocénose est la communauté des êtres vivants rencontrent dans un milieu donné et qui sont en relation entre eux. La biocénose العشيرة الإحيائية هي مجموع الكائنات الحية التي تتواجد في واحد الوسط معين، وكتكون أكيد ما بيناتهم مجموعة من العلاقات. من بين هذه العلاقات كاين علاقات غذائية، يعني مجموع الكائنات الحية سواء كانت حيوانات أو نباتات تسمى بالعشيرة الإحيائية. جسبر أنه يكون واضح. العشيرة الإحيائية هي مجموع الكائنات الحية سواء كانت حيوانات أم نباتات، وهاد الكائنات الحية كتكون بيناتهم واحد العلاقة، مجموعة من العلاقات. من بين هاد العلاقات كاين الغولاسيون اليمونتير يعني العلاقات الغذائية. هذا بوغ لا بيوسينوز. البيوتوب اللي هو المحيا et le milieu de vie d'un ensemble des êtres vivants. Ce sont bien sûr l'environnement physico-chimique, les conditions physico-chimiques
لو سول لو لا تمبيراتور. يعني باش نختصر هذا هو لو ميليو دو في دان انصومبل دي زيتر فيفون. يعني راه كافي انك دير تعريف غير تحديت هنايا ودير هو بيان سور لانصومبل ديال لي كونديسيون فيزيكو شيميك اللي هو كيدخل فيها لو سول لو لا تمبيراتور. مي كنقولوا لو ميليو دو في يعني هو وسط عيش الكائنات الحيه. لو بيوتوب هو وسط عيش الكائنات الحيه. وهذا الوسط ديال عيش الكائنات الحيه شنو كنلقى فيه؟ كنلقى فيه لو الصول يعني التربه، كنلقى فيه لو الماء، كنلقى فيه لاغ الهواء، كنلقى فيه لا طومبيراتور. هادشي كله كيشكل ليا وسط عيش الكائنات الحيه اللي كيتسمى لو بيوتوب. لو بيوتوب اللي هو المحيا. نمشيو دابا لاغ مينيمال، المساحه الدنيا. دونك المساحه الدنيا شنو هي المساحه الدنيا؟ Et la plus petite surface où sont représentées toutes les espèces végétales du milieu. هي أصغر مساحة تتواجد فيها أغلب الأنواع النباتية. دونك أصغر مساحة كنلقى فيها مجموع ولا الأغلب ديال الأنواع النباتية كنلقاهم، هذيك المساحة كتسمى المساحة الدنيا. وكنا ديجا خدمت معكم هاد ليغ مينيمال كيتعطى لكم واحد الجدول. مثلا نخدم معكم واحد التمرين حتى هو كيتحط في الفرد، فيه هاد عنده علاقة ب لا تكنيك دو كادغيلاج وبليغ مينيمال. هاد ليغ مينيمال في الجدول كنا خدمناها كيعطيك مثلا كيبداو في الكوادغا في التكنيك دو كادغيلاج كيبداو 1 متر كاري انسي دو سويت. وكاين كينوطيو شحال من اسبيس. مثلا في 1 متر كاري شحال لقاو 3، مثلا 2 متر كاري انسي دو سويت. اون فوا كيبان لك العدد ديال لي زيسبيس غادي كيتعاود. اول عدد مثلا لقيتي 17 موراها تعاود 17 يعني اول عدد يعني النومبر ديال لي زيسبيس تعاودت فيه كيبقى العدد ثابت. هذيك لا سيرفاس المقابله مع داك العدد هي لاغ مينيمال، هي المساحه الدنيا، هي اصغر مساحه تتواجد فيها اغلب النباتات الانواع النباتيه. هذا بوغ لاغ مينيمال. ندوزو دابا لا تكنيك دو كادغيلاج، تقنيه التربيع. La technique de quadrillage consiste à recenser ou bien à inventer, bien sûr inventer, ou bien dénombrer ou la décompter dans une zone d'étude écologique toutes les espèces végétales dans les surfaces 1 mètre carré, 2 mètres carrés, 8 mètres carrés, ainsi de suite, jusqu'où toutes les espèces végétales présentes soient reportées. D'accord? دونك ملي كنقول لا تكنيك دو كادغيلاج علاش كتعتمد هاد لا تكنيك على الجرد ولا على الحساب. الحساب في واحد لازون في واحد المنطقه معينه في منطقه ديال الدراسه. الحساب شنو غنحسبو هنايا؟ غنحسبو الانواع النباتيه. الانواع النباتيه وكنبداو باول سيرفاس كنبداو ب 1 متر كاري وكنوطيو في 1 متر كاري شحال كاين من اسبيس. مثلا جوج كنكتب جوج. في 2 متر كاري شحال غادي بيان سور لي سبيس نومبر دي سبيس غادي كيرتفع. في 2 متر كاري مثلا كاين 4 اسبيس، في 8 متر كاري انسي دو سويت، حتى كيبقى كنلاحظوا ان عدد الانواع النباتيه كيبقى ثابت. تما كنحسب بيان سور تما كنحبس من انني نزيد في لا سيرفاس. هذه تكون ابل لا تكنيك دو كادغيلاج، تقنيه التربيع. وتا هاد لا تكنيك دو كادغيلاج راه خدمتها فيديو من قبل. La dominance représente la surface couverte par l'ensemble des individus d'une espèce donnée. Dominance هي السيادة أو التغطية. شنو كنقصد بها؟ هي هذيك لا سيرفاس هي المساحة المغطاة باغ لونسومبل. يعني كنقول لونسومبل يعني مجموعة من الأفراد اللي كينتميو لنفس النوع. مثلا عندي شجر أرقام غنشوفو ليسباس لا سيرفاس المساحه اللي واخد ليا هاد ارقام. مثلا نشوفوا المساحه هذه كتسمى لا دومينونس، سياده او تغطيه. وباش نديروا هاد السياده او التغطيه بيان سور كيديروا لا بروجيكسيون ديال بيان سور بالنسبه كيديروا لا بروجيكسيون ديال هاد لا بروجيكسيون ديال لاباراي فيجيتاتيف ايريان باش يشوفوا المساحه اللي واخد مثلا هاد الشجر الارقام، المساحه اللي كياخد. هادي سكون ابل لا دومينونس. نمشيو لاخر ديفينيسيون اللي هو لابوندونس اللي هو الوفره. سي représente le nombre d'individus de la même espèce par l'unité de surface. يعني عدد الافراد
ديال نفس النوع في كل وحده مساحه. شحال عدد الافراد اللي كيمثلوا ليا العدد ديالهم في كل وحده مساحه. هذه بوغ لابوندونس، الوفره المطلقه. دونك هادو هما مختلف تعاريف اللي ممكن تحط لكم، يعني ما يمكنش يتحط لكم شي تعريف من خارج هاد التعاريف اللي عطيتكم دابا. حاولوا هاد التعاريف تنقلوهم، وإلا كان شي حاجه ما مفهوماش انا راه هنا الاشاره في التعاليق، كتبوا لي يعني دي فيديو وحدين اخرين اللي بغيتو باش نحطهم لكم. وكنتمنى انكم ان شاء الله تفرحوني وتجيبوا 20 على 20، علاش لا. والله يوفق بالتوفيق والنجاح لجميع التلاميذ. حاولوا انكم تلخصوا ما امكن الدرس، وانكم تخدموا باش تعرف راسك انك راه فاهم الدرس اكثر. انكم تخدموا دي زيكزامبل ديال الفروض، راه حطيت لكم دي زيكزامبل ومازال غنزيدكم دي زيكزامبل باش تاوغمونطيو لا شونس باذن الله ان فرد من هذوك الفروض اللي غنحط لكم هو اللي غيتحط لكم في القسم. والى اللقاء، الى تسجيل اخر.